فأنقل للرأي العام الجمهوري وللمسؤولين بإقليم الخميسات كون التظاهرة تمت بمبلغ صغير جدا، لكن حجم النجاح فقط 90%، والدليل على ذلك التجاوب الكبير من المواطنين التي فاق عددهم 5000 حسب التقارير الرسمية للجهات المسؤولة بالإقليم، وحسب ما بلغنا من بعض المسؤولين الذين فضلوا عدم ذكر اسمهم، لكون التظاهرة استفاد منها المواطن الجمهوري الحر بكل امتياز. وهذا يرجع بالأساس وفضله يرجع بالأساس إلى الأخ إبراهيم المهتدي الذي ساهم من ماله الخاص بمبلغ 1000 درهم في إطار تغطية بعض المصاريف التي كانت بالتظاهرة، وهو الأخ الذي عرف بدماء أخلاقه وبتضحيته الجسيمة من أجل النهوض بالوضع الرياضي. فنحن اليوم الحمد لله أسرة واحدة، ولكن أقول للإخوة الشباب وللأخ مصطفى أوقا وللأخ دريس ضلال، لدينا الحمد لله القدرة من أجل إعادة تنظيم التظاهرة على مستوى عالي جدا مع جهات مسؤولة وبالتنسيق مع بعض مؤسسات الدولة حتى يتم لنا إنجاح التظاهرة مرة ثانية، إضافة للنجاح الباهر الذي تم تحقيقه في الوهلة الأولى. فلا يعقل أن يتم الإنجاح تظاهرة بمبلغ 9000 درهم، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على قدرة اللجنة المنظمة والمؤسسة المحتضنة اللي هي أفريقيا سبورت على تجاوز كل العراقيل والمتاعب من أجل تنزيل برامج عملية واقعية على أرض الواقع. إخواني الحاضرين، الإخوة ممثلي وسائل الإعلام، السلطات الإقليمية للخميسات، من هذا المنظر أوجه ندائي إلى المسؤول الأول في الإقليم عامل إقليم الخميسات أن يتجاوب مع بعض البرامج الجادة والمسؤولة والتي توضع بمؤسسة عمل الخميسات وتبقى طريقها إلى التنزيل الواقعي على أرض الواقع. ومن هذا الموقع أتمم بعض القرارات الجريئة التي اتخذها عامل الإقليم والمتمثلة في محاربة الفساد وفي تدعيم أطروحة الخيار الديمقراطي عن طريق التنسيق مع بعض مؤسسات الدولة، إلا أننا للأسف أثناء عرضنا للملف صادفنا العطلة الخاصة للسيد عامل الإقليم ولم يتم التنسيق بالشكل المطلوب من أجل إنجاح التظاهرة. وعامل الإقليم معروف بالمبادرات ديالو الجادة في هذا المجال من أجل تدعيم بعض الملفات الأخرى، فإحنا نناشده من أجل إعادة النظر في الدعم المالي لهذا المشروع، لأن المشروع حقق نجاحا ولا يستحق أن يوضع في الرفوف، بل يجب أن يكون هنالك تجاوبا مسؤولا في إطار المشروعية والديمقراطية وفي إطار تدعيم مقترحات الشباب الرامية إلى التنمية، باعتبار هذا البرنامج ساهم في التنمية ديال رياضة إقليم الخميسات بشكل كبير، والدليل على ذلك ما خلقه من دينامية اقتصادية، دينامية اجتماعية، دينامية سياسية، دينامية حقوقية على جميع الأصعدة والمستويات. والسلام عليكم ورحمة الله.